بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله. الله الله. قل أفلا تتقون. الله الله. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. الله سبحانك يا رب. الله الله. نعم الله يفتح عليك. وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. الله أحسنتم ما شاء الله. اللهم زيدك عليك. قل فأنا تسحرون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
سيقولون لله. الله الله الله. قل لمن الأرض ومن فيها. لله. نعم. الله أكبر. اذكر الله. الله الله. نعم. الله يفتح عليك. اللهم زيدك. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل فلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. الله الله الله. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله. قل فلا تتقون. سيقولون لله. قل فلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون الله. سبحانك يا رب. قل فأنى تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد. سبحانك سبحانك يا رب. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله
على الله، ما شاء الله، أحسنتم، اللهم زيدك. نعم. عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. الله، أمين، اللهم أمين. الله الله. نعم، حلاوة. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. نعم، زدنا إن شاء الله. رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. الله الله الله، افتح عليك. الله. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أمين. الله. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما ترك. الله الله، سلام. كلا نعم. الله. كلا كلا إنها كلمة هو
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. الله الله، هنيئا لكم. الله الله، يفتح عليك. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. الله يا سلام، أعاذنا الله. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا، ما شاء الله.